اخوان السلام عليكم، مرحبا بكم جديد في قناتكم اسامه ايكونوميست. اليوم ان شاء الله تشوفوا معنا لابارتي الاولى من الموديل ديال ماتيماتيك فينونسيير اس 2. كما كتعرفوا بانه المات فينونس فيه 4 ديال لي شابتر، فيه لي زانتيري سامبل اللي غادي نشوفوا نبداو فيهم ان شاء الله اليوم، وكاين موراهم لي زانتيري كومبوزي ولي زانويتي ولي زومبرانت انديفيدي. هادو هما لي شابتر اللي كاين في المات فينونس، وكلشي ساهلين باذن الله، وكلشي ما كاين فيهم حتى شي صعوبه، غير شويه ديال فهمه وعلاقات، تطبيق ديال العلاقات مباشره ماتش ان شاء الله. دوك نبداو بلي زانتيري سامبل. بعدا اول حاجه في لي زانتيري سامبل، كيفاش هاد لي زانتيري، اولا شنو هو المفهوم ديال لي زانتيري. بحال مثلا انتيري شنو هو؟ مثلا انت كتاخذ من عند البنكه 1000 درهم، كتمشي للبنكه كتاخذ من عند، تسلف من عندها 1000 درهم، كتعطيك ديك ال1000 درهم، ولكن ما كتعطيهاكش فابور. شنو كتقول لك؟ كنقول لك نعطيك 1000 درهم، ولكن غترجعها لي انت ب1200 درهم. هكا كتقول لي. دونك انت باش تعرف شحال زدت البنكه، كدير ديك 1200 ناقص 1000 درهم اللي فعلا ديتها، تعطيك 200 درهم. دونك لانتيري هنايا هو 200 درهم. لانتيري هو داكشي اللي زايد على داكشي اللي ديتو. انا سلفت 1000 درهم، ولكن اجي نخلص، خلصت 1200 درهم، يعني 200 درهم زدتها لهم ديالهم، سلفوها هاني باش نعطيهم 30 200 درهم عفوا. هادو هما لي زانتيري. بصح غادي نشوفو دابا لي بعدا غير مفهوم، كما نقولو شعباوي ولا ماش عارف. دابا غادي نشوفو ان شاء الله في العلاقات كيفاش نحسبوا لي زانتيري، كيفاش نحددوا لو طو ديالهم والكابيتال ديالنا ولا دوري، بزاف د الحوايج. دونك بسم الله على بركه الله. Chapitre 1. Les intérêts simples. On parle des intérêts simples lorsque les intérêts ne se cumulent pas. يعني les intérêts ما كيتجمعوش بزاف. يعني كيكون مثلا هاد المره تسلفت 1000 درهم، صافي راك غادي دير انتيري غيتعطي مثلا 200 درهم، كما درنا في المثال تعطي 200 درهم. كل مثلا ديت 1000 درهم في التالي ديال الخلاص ديالك كامل كتخلصو بالشهورة. كتدخل كل شهر مثلا تخلص 100 درهم، كل شهر 100 درهم على مدة 10 شهور مثلا. كل شهر كتخلص 100 درهم، كتبقى في التالي انا كتجمع تجمع في الاول كتلقى راسك بلي عطيت 1200 درهم. ماشي خصك انك كل شهر تعطي 200 درهم، كل شهر تعطي 200 درهم 200 درهم 200 درهم، يعني ديالهم ما كنديروش هكا. بطريقة أخرى، انا سلفت 1000 درهم مزيان، عطاوني 1000 درهم، ولكن قالوا لي مثلا غادي يديروا معايا واحد البورسونتاج ديال 2%. كيفاش 2%؟ يعني مثلا انه نعطيوك 1000 درهم، ولكن غنديو معاك 200 درهم، طرد لنا 1000 درهم ديالنا وتزيد لنا 200 درهم ديال الخدمه ديالنا وديال الانتيري ديالنا. دونك شنو غيدير؟ غادي يتفاهموا عليها مثلا على اساس 12 شهر. 12 شهر، بكل شهر غادي يخلص 100 درهم 100 درهم 100 درهم 100 درهم 100 درهم كل شهر. نا غادي يجي يجمع في ديك 12 شهر غيتلاقى راسو بلي خلص 1200 درهم. راه ماشي غادي يخلص 100 درهم ديال داكشي اللي سلفو، وفي الشهر الاولاني يعطيهم 200 درهم ديالهم ديال لانتيري، والشهر الزوج عاد كيخلص 100 درهم اللي سلفها ويعطيهم 200 درهم، يعني كل شهر كيعطيهم لانتيري. لا، هنايا كتكون انتيري وحده 200 درهم على 1000 درهم كامله، ماشي بالشهر. المهم هادشي غير تيوريك، غتفهموا معايا في البراتيك. لي زانتيريت بوفو اتر، لي زانتيريت فيهم جوج ديال الانواع: بوست كومبتي و بري كومبتي. بوست كومبتي بوست بوست كومبتي و بري كومبتي. شنو الفرق ما بين البوست كومبتي والبري كومبتي؟ Le post-compté, c'est le cas où les intérêts sont versés en fin de la période. يعني كيفاش؟ أنا نجي عندك اليوم وغادي نسلف من عندك 1000 درهم، وغتقول لي لي زانتيري منت لي زانتيري، ولكن ما غاديش نخلصك في لي زانتيري ديالك في الأول حتى التالي ديال الآخر، حتى التالي ديال المدة عاد كنخلص لك لي زانتيري ديالك، كنعطيك لي زانتيري ديالك. أما لي سوا ديال le précompté النوع الاخر اللي هو البريكومبتي، سي لورسكو لي زانتيري سون فيرسي او ديبي دو لا بيريود. يعني غادي نشد عندي 1000 درهم وغادي نعطيك 200 درهم في الاول، بعدا في داك النهار اللي غتسلفني غنعطيك 200 درهم ديال الانتيري ديالك، كتبقى تسالني غير 1000 درهم. هادو هما البوست كومبتي والبريكومبتي. المهم بصفه عامه لي زانتيري باش نحسبوهم كنديروا الكابيتال فوا لوطو ديال الانتيري، يعني داكشي اللي غادي يقول لك النسبه اللي غادي يقولوا لكم صاحب البنكه، فوا ان فوا لا دوغي. مثلا كتمشي عندهم كتقول لهم سلفوني مليون،
غادي يقول لك واخا نعطيوك مليون، ولكن شحال المده باش تخلصنا؟ غادي تقول له انت مثلا عام، واخا نعطيوك مليون، ها هو الكابيتال مليون، والمده ان هي عام. قال لك غادي سيدي حنا غندير لك واحد لوطو ديال مثلا ديال 7%. يعني شنو؟ باش نحدد لانتيري كنشد لداك الكابيتال اللي سلفوا لي فوا لوطو ديال لانتيري اللي غادي يحسبوا عليا فوا المده ديال داك السلفيه هذيك مقسومه على 100. هادو هما لي زانتيري. في حاله شوف الا كانت المده بلي زاني، الا كانت ان اكسبريمي اون اني كنقسمو على 100، والا كانت ان قالوا لك بالنهارات بالشهور عفوا، الا قالوا لك بالشهوره كنقسمو على 1200. وإلا قلنا ان اكسبريمي اون جور يعني بالنهارات، مثلا قال لك هاك مدة 96 جور، 96 جور، دوك خصك تقسم سي فوا تي فوا ان تقسمها على 36,000، 36,000. وإلا قال لك مثلا هاك كريدي مثلا لمدة 11 شهر يعني بلي موا كنقسمو على 1200. وإلا قال لك لمدة عام ها هي قسمو على 100. غادي نشوفو دي زابليكاسيون باش تفهمو معايا مزيان. قال لك ابليكاسيون السؤال الاول calculer l'intérêt produit par un capital de 45650 dirhams placé pendant 3 ans à un taux simple de 14%. قال calculer l'intérêt، خصني نحسب l'intérêt produit par un capital de، عطاونا الكابيتال عطاونا السي كتساوي شحال؟ عطاونا السي، عطاونا السي هي 45650، ها هي 45650 درهم. مزيان. بلاسي بوندون 3 زون يعني قال لك المده ديالهم هي 3 سنين، ها هي ان عطاوها لنا 3 سنين ان طون سامبل دو 14%، عطاونا لو طو تي ديال لانتيري كيساوي 14%. مزيان. وقالوا لي حسب لانتيري، قال لك كالكولي لانتيري. دوك شنو غندير؟ انا كنعرف بلي اي كتساوي سي فوا ان فوا تي، هادي مفاهمين عليها. دابا خصني نعرف واش غادي نقسم على 100 ولا 1200 ولا 36000. الا كانت قلنا بالنهارات كنقسمو على 36000، الا كانت بالشهور كنقسمو على 1200، الا كانت بالعوام كنقسمو على 100. بحال هنا قلنا بالعوام قلنا 3 سنين، دوك غادي نقسم على 100 كتساوي سي عطاونا هي 45650 فوا ان لا دوغي هي 3 سنين فوا لو طول اللي هو 14، وغادي نقسمه على 100. غادي نحسب شحال غتعطيني. انا راه ديجا محسوب هنا، يمكن غتعطيني 191,000. هاي غتعطيني 191 19,173 درهم بالدرهم. ملي كتخرج لنا النتيجه كنديروها بالدرهم. هيا درنا اي فوا اي كتساوي سي فوا ان فوا تي مقسومه على 100، عطاتنا هي 45650 اللي هو الكابيتال ديالنا، مضروب في المده اللي هي 3 سنين، مضروب في لوطو اللي هو 14، وقسمناه على 100 غتعطينا هي 19,073 و 173 درهم. مزيان. نمشيو للكيستيون الثانيه، مثال ثاني. قالك quel est l'intérêt produit à un intérêt simple par un placement d'une somme d'argent de 2,500 dirhams au taux de 10,5% pendant 96 jours. مزيان. قال لك كاين لانتيغي برودوي انتيغي سامبل. مزيان، عرفنا بلي انتيغي سامبل باغ ان بلاسمون دون سوم دارجون. سوم دارجون هو الكابيتال 12500، عطاونا سي كيساوي 12500، 12500 هادي. مزيان. او طو دو عطونا لو طو هو 10.5%، 10.5% تي. مزيان. خصنا ان دابا. ان قالك بوندون 96 جور، عطاونا ان ب 96 جور. مزيان. غنطبق القاعده ديالي اي كتساوي سي فوا ان فوا تي مقسومه على اش نقسم. كنشوف الان الا كانت بالعوام على 100، الا كانت بالشهور على 1200، الا كانت
بالنهارات 36,000. دونك هنا عندنا 96 جور، يعني بالنهارات غنقسم على 36,000. غادي تساوي لي سي عطاواني هي 12500 فوا ان هي 96 فوا تي عطاونا 10.5. ما كنديروش البورسونتاج الفوق حيت هذيك ديال البورسونتاج راه هبطت هنا مع 36,000. كنديرو غير الاعداد، ما كنكتبوش داك الاخر، وكنحسبو شحال غيتخرج لينا، هي شحال غيتخرج. دونك راه ديجا نحسبو. هاي درنا 12500 12500 فوا 96 فوا 10.5 قسمناها على 36,000 عطاتنا 1000. شحال هادي 12,000. شحال هاد الرقم هذا؟ المهم حاشاكم 12 مليون و 600 ألف. 12 مليون و 600 ألف مقسوم على 36,000 كتساوي 350 درهم. دوك لانتيغي ديالنا اللي خصنا نعطيو للبنكة هو 350 درهم.